السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في قناتكم على اليوتيوب، قناة اثاث ثقة. خوتنا اليوم جبنا لكم les tables basses. خوتنا ريحوا branchés معنا ان شاء الله، ورانا رايحين لكم كاع les modèles اللي راهم متوفرين حاليا في محل اثاث ثقة. خوتنا en attendant ان شاء الله يدخل arrivage جديد، التم نزيد نوري لكم في فيديو جديد ان شاء الله. خوتنا نبداو على بركة الله، واليوم راح يرافقني خويا اسلام. اسلام مرحبا بك. مرحبا بكم خوتي، الله عندنا اثاث ثقة محل شباب، وعندنا كل يوم سلعه جديدة وحاجه. واليوم واش راح ن présenter لهم خويا اسلام؟ les tables basses. les tables. les tables basses. خوتنا بالك ما سمعتوش خويا اسلام مليح، parce que راني مدور الميكرو ليا. ان شاء الله دوكا اسلام يعاوننا ونبداو على بركة الله. اسلام نبداو la vidéo مليحة خويا، la première table basse، ونجو رايحين خويا حتى نطلعوا الطابق العلوي خويا. تكل على ربي خويا. على ربي. على ربي. la première table basse خوتنا اللي راكم تشوفوا فيها pied housse مخدومة كامل en bois. القاعدة الزجاجيه تاعها جاية بال fumé. هنا تصيبوا فيها un design بزاف شباب. le prix تاعها خاوتنا راهي دير 3 ملايين و600. شحال خويا اسلام؟ 3 ملايين و600. 36 خويا، 36 خويا العزيز. نروحوا لهاد la table gigogne خاوتنا، بها بولادها مخدومة كامل en bois hêtre. تصيبوا هنايا زجاجة بال fumé. تسمى خاوتنا هاد la table gigogne فيها 3 parties، و généralement les tables gigognes يجيو فيهم 3 parties. خاوتنا شوفوا deux côtés كيفاش دايرين. هاد la table gigogne le prix تاعها خاوتنا راه يدير 2 ملايين و200 مع التوصيل ل 58 ولاية. نفس الشيء لهذه la table pied ours اللي راه يدير 3 ملايين و600. خاوتنا juste باش نذكروكم باللي le pied ours خاوتنا سميناها على جال les pieds تاعها اللي جايين روعه واللي تسيبوهم même في la petite table اللي جيها بها بولادها. خاوتنا زعما عندكم autre table هنايا كيف كيف اللي فيها pied ours le même تصميم تاع la table الكبيرة تاع la table basse. نروح لكم خاوتنا la table basse numéro 3 اللي جاية style rond، جاية style rond خاوتنا دائريه الشكل، بها بولادها خاوتنا فيها 3 parties. عندك واحد زوج ثلاثة، والرابعة خاوتنا هي الكبيرة خاوتنا. سمحونا على le pouf خاوتنا. ها خاوتنا نزيد نذكركم اللي حاب البوف وحده راه يدير 350، 350. le prix تاعها خاوتنا راهي 3 ملايين و600، 3 ملايين و600 خاوتنا. نزيدو نذكروكم خاوتنا باللي هاد la table basse ولا la table gigogne اللي راهم داخلين في le pack خاوتنا تقدروا تخيروا من هاد les tables basses اللي رانا نوريه لكم في la vidéo. نروحوا لكم خويا la quatrième table. هاد la quatrième table هي table gigogne خويا العزيز. table gigogne جاية style Versace نظرا ل هاد le motif اللي تصيبوها في les côtés تاعها. تصيبوها هنايا من الفوق جاية style iPhone، قاعدة زجاجيه جاية بال fumé، حاجة ما شاء الله. وهنايا خاوتنا تصيبوا des flamages في الوسط اللي قاسمينها كذا ومثله، تصيبوه في la moyenne table و la grande table. le prix تاعها شحال خويا اسلام؟ 2 ملايين و200. شحال خويا؟ 2 ملايين و200. 2 ملايين و200. 2 مليون 200. خويا صحيت اسلام. خويا اسلام راه يضحك. هاي بلوكات، هاي بلوكات فيها اسلام، فيها. هاي على ربي. نزيدو نكملو نروحو لكم خاوتنا. وشحال رانا واصلين خويا اسلام؟ واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. la cinquième table خاوتنا، la cinquième table اللي راكم تشوفوا فيها جاية style دوح، جاية style دوح، حاجة ما شاء الله. عندكم فيها double bas، وحدة قاعدة زجاجية ولتحت le bas تاعها جاية في ال bois hêtre. le prix تاعها خوتنا راهي 33، 3 ملايين. شحال خويا اسلام؟ 33، 3 ملايين و800. 33 بالنقل والتوصيل شحال؟ من عندنا حتى لثم. 58 ولاية خاوتنا، 58 ولاية خاوتنا. نروحوا ورانا واصلين في الحساب خويا اسلام. طابله 6. La table numéro 6، la table numéro 6 كيما راكم تشوفوا خاوتنا، جاية style carré، حاجة ما شاء الله، حاجة بزاف روعه. Bon، باش تشوفوها bien نحيو لكم le pouf. هاي ليك كيفاش دايرة خاوتنا، كامل en bois hêtre. Le prix تاعها خاوتنا راهي 33، 3 ملايين و300، واصله عندكم حتى للدار. تصيبوا هنايا قاعدة زجاجيه بال fumé، لي حاجة solide واللي تقدروا تشوفوا روحهم. اروح اسلام، مرحبا بكم في اثاث ثقه. La table numéro 7 خاوتنا، كيما راكم تشوفوا فيها بها بولادها، جاية في اللون البني، حاجة ما شاء الله. ندير لكم ولادها باش تشوفوها bien. Voilà خاوتنا، les trois parties تاعها هامليك. نحيو البوف تانيت خويا اسلام، بارك الله فيك. تكون تولي على هذا الشكل خاوتنا، تسمى هادو détachés. Même les pieds تاعها خاوتنا بزاف شابين، جايين style pied cheval، حاجة solide خاوتنا، مصنوعة بال en bois hêtre. تسيبو هاد le flamage و le veinage تاع اللوح في كامل la table. و le prix تاعها خويا اسلام شحال؟ 3 ملايين. Le prix تاعها شحال خويا اسلام؟ 3 ملايين ونص، 3 millions et demi. بالنقل والتوصيل شحال؟ تلحق كامل الولايات، 58 ولاية. الله يجازي خويا اسلام. نروحوا la table، واش من numéro خويا اسلام؟ La table numéro 8، la table numéro 8 حاجة ما شاء الله، جاية style carré. هاي ليك ولاد بيها بولادها، les pieds تاعها بزاف شابين، مخدومة كامل en bois hêtre، وفوقها تصيبو زجاجة بال fumé، لي حاجة ما شاء الله fumé بزاف شباب. Même la finition خاوتنا كيما راكم تشوفوا هنا تصيبو un design بزاف شباب كيما راكم تشوفوه. تصيبوه على الجهة اليمنى وتصيبوه تانيت على الجهة اليسرى. Les pieds تاعها كذا ومثله جايين شابين، و les mêmes pieds خاوتنا و le même design تصيبوه في les petites tables اللي يجيو معاها خاوتنا. حنا نسميوها بها بولادها، معناتها بها ب les deux parties اللي يجيو معاها خاوتنا. نروحوا la table، le prix تاعها خاوتنا الله يذكرك في الشهادة خويا اسلام، le prix تاعها راهي 36 خاوتنا. هذه راهي vendue mais راهي راح تكون disponible ومازالها disponible في ال dépôt تاع محل اثاث ثقه. تسمى une fois عجبتكم عيطوا لنا برك، التوصيل ل 58 ولاية خويا العزيز بهذا le prix اللي هو 36000، تسمى 3 ملايين و600 خويا. نروحوا لهاد la table خويا اسلام، حاجة ما شاء الله اللي جاية style مستطيل خاوتنا، فيها الفوقه le haut تاعها جاي بال fumé، و le bas تاعها خاوتنا جاي كامل en bois hêtre. هاي ديك la finition حاجة ما شاء الله. Le prix تاعها شحال خويا اسلام؟ 36، 3 ملايين و600 خويا العزيز. نروحوا لهاد la table خويا، ويلتحق بنا الاخ طارق خويا. واش راك خويا طارق؟ Ça va طارق؟ والله الحمد لله خويا اسلام، راك مع les tables basses؟ لا انا مع les tables basses خويا اسلام، ورانا مع الاخ اسلام. زوج اسلام خاوتي، عندنا زوج اسلام في اثاث الثقه. تسمى انا واسلام درنا جيش ورانا نديرو les vidéos تاع les tables basses خاوتنا. نقول لكم la table basse، الله يجازيك خويا طارق. هاد la table basse جاية style فيها اعمدة خاوتنا، اعمدة en bois hêtre. تصيبوا هاد الاعمدة فيها 6 اعمدة خاوتنا، اعمدة منا côté droite، côté centre خاوتنا كيف كيف، وتانيت côté gauche. هاد الاعمدة خاوتنا راهم مخدومين en bois hêtre، plutôt خاوتنا فيها 8 اعمدة. تسمى même هنايا راكم رايحين تسيبوا عمود واحد اخر en bois hêtre. Le prix تاعو خاوتنا، لا من قبل ما نروحوا le prix تاعو خويا اسلام، نسينا. الزجاجة اللي في الوسط جاية fumée. واش رايك خويا اسلام؟ حاجة شابه. le prix تاعها شحال خويا؟ 2.5 ملايين. شحال؟ 2.5 ملايين. واصله شحال؟ واصله 58 ولايه. واصله ل 58 ولاية خاوتنا. voilà، نروحوا طابله وحده اخرى خاوتنا، كيف كيف en bois hêtre، les pieds تاعها كيما راكم تشوفوا جايين هنايا، les pieds تاعها كيما راكم تشوفوا هنا جاية style motif بزاف شباب. عندكم الزجاجة بال fumé، le pied اللي تسيبوه هنايا grand، هنا تسيبوه petit. كيف كيف خاوتنا بيها بولادها. le prix تاعها هذه راهي دير 36 mille خاوتنا، 3 ملايين و600. نروحوا la table اخرى، كيف كيف خاوتنا، جاي le même style mais juste فيها design شوية différent. عندك le design différent هنايا خاوتنا، هاوليك في les pieds تاعها وفي les côtés تاعها، côté droite و les pieds تاعها كيف كيف كذا ومثله، تسمى يتشابهوا. le prix تاعها راهو يدير 3 ملايين و600. كيف كيف خاوتنا، اللي شاف هاد la vidéo وعجباتو une table ما عليه غير يدير capture d'écran خاوتنا، يبعث لنا soit على الفايبر، soit يعيط لنا في التليفون، soit في فيسبوك، soit في انستغرام، وحنا ان شاء الله رانا رايحين نجيبوا لكم la table اللي تعجبكم خاوتنا. راكم تشوفوا ارقام راهم يمروا اسفل الفيديو، ما عليكم غير تعيطوا لنا في هاد les numéros ولا تبعتوا لنا في فيسبوك، انستغرام، راهي مكتوب اثاث الثقه. La table Y خاوتنا، la table Y هي متوفرة في زوج couleurs. عندك في ال marron اللي راكم تشوفوا فيها، la table Y اللي راكم تشوفوا فيها، وعندك la table blanche اللي دوك شوية نشوفوها خاوتنا. استناونا، تابعونا في الفيديو، دوك نطلعوا ليها نوريها لكم. Le prix تاعها خاوتنا la table Y راهي دير 3 مليون 200، 3 ملايين و200. شوفوا le bas تاعها بزاف en caoutchouc خاوتنا، تحطوا les services، تحطوا الماعن، تحطوا يرفد خيرك يا ربي، ومرفوده على الارض. ما تنساوش بلي راهي مرفوده على الارض كيما راكم تشوفوا، هاي لي ومخدومه كامل en bois hêtre. نطلعوا للطابق العلوي خويا اسلام، مازال كاين ليه، نروحوا خويا العزيز. خاوتنا la table Y، la table Y plus هادي خاوتنا بها بولادها، تسمى فيها 3 parties. عندك la première partie صغيرة جاية في ال petit، سميناها Y خاوتنا، نقول لكم ونذكركم بها على جال les pieds تاعها اللي جايين على شكل حرف Y. Y c'est bon un panneau اللي لصق ما بين هاد le pied و le pied اللي راهو جاي في ال côté gauche. وعندكم زجاجة هنايا كامل بال fumé خاوتنا، وكاين la deuxième partie خاوتنا تسمى بها بولادها، نعيطوا لها فيها 3 parties خاوتنا، 1 2 3. نروحوا للقطعه الاخيرة خاوتنا اللي هي هاد la table اللي جاية بزاف شابه، فيها flammage بزاف شباب جاي بال jaune بالصفر، وهي جاية complet en noir. Les pieds تاعها جايين شابين بزاف. Le prix تاعها شحال خويا؟ هادي le prix تاعها 32 خويا العزيز، 3 ملايين و200. على بالي سقسيتونا بزاف على les tables basses en blanc خاوتنا، جبنا لكم اثاث ثقة فكرت فيكم خاوتنا، وجبنا لكم هاد la table لي بزاف بزاف شابه خاوتنا، huit piliers على كامل les côtés، وفيها في الوسط زجاجة بال fumé. Le prix تاعها هادي شحال خويا اسلام؟ Le prix تاعها خاوتنا راهي 25، 2 ملايين و500 مع التوصيل 58 ولاية. جبنا لكم autre table خاوتنا. اللي جاية على شكل حرف H، la table H خاوتنا، مخدومة كامل en bois hêtre، فوقها تصيبو زجاجة بال fumé، حاجة ما شاء الله. le prix تاعها خويا اسلام 32 خاوتنا. خاوتنا نهار اللي نقول لكم 32 ولا 36 ولا 42 ولا 48 في la table basse خاوتنا، نهار اللي تعيطوا لنا خاوتنا رانا رايحين نساعدوكم خاوتنا بمساعدة ما راكمش رايحين تيماجينيوها. تسمى حنا قلنا لكم le prix تاع المحل، بصح تاع ال page خاوتنا واللي عيطوا لنا رانا رايحين نساعدوكم بالبزاف خاوتنا، ما تراطيوش هاد العرض. en cas où خاوتنا تاني هاد la vidéo درناه spécialement le pack، نذكروكم ب le pack خاوتنا، هاد le pack اللي فيه le salon coquillage plus table basse plus table gigogne plus عندكم l'argenterie خاوتنا، درناه لكم spécial باش تخيروا la table basse اللي تجي مع le pack، parce que حنايا في هاد le pack اللي درناه درنا la table basse اختيارية خاوتنا، تسمى تخيروا la table اللي عجبتكم، اللي راكم تشوفوها في la vidéo عجبتكم تديوها معاها مع هذا le pack اللي حكيت لكم عليه. salon coquillage عندكم argenterie plus table gigogne عندكم خاوتنا. بالمناسبة نشرحوا لهم خويا اسلام هذه la table. بغينا بلي نشرحوا لهم la table. نشرحوا لهم خويا. نشرحوا لهم. كيفاش جاية اسلام خويا؟ جاية table ronde مخدومة كامل en bois hêtre، فيها trois parties اللي راكم تشوفوا فيها. شوفوا la finition، حاجة ما شاء الله. هنا تصيبوا زجاجة بال fumé. le prix تاعها راه يدير 36 mille خاوتنا، 36 mille خاوتنا. بصح نذكروكم تعيطوا لنا رانا رايحين نزيدو نساعدوكم، تسمى peut-être تحسبوها ب 28 ولا واش قال خويا اسلام؟ 36 ونزيدو نساعدوكم خاوتنا، نخليوها في نزيدو نساعدوكم. مرحبا بكم خاوتنا في محل اثاث ثقه، اللي راكم رايحين تصيبوا les prix بزاف بزاف شابين خاوتنا، واللي قال العكس راهو يكذب خاوتنا. نروحوا ل table basse وحده اخرى خويا اسلام، نروحوا نشوفوا طابله وحده اخرى. مرحبا بكم. هاد la table basse خاوتنا اللي فيها deux tiroirs، tiroir من الجهة اليمنى و tiroir من الجهة اليسرى. le tiroir هذا خاوتنا يتفتح avec glissière وفيها un bas وحده جاي style carré وين تقدروا تحطوا حوايجكم le plus facile du monde. En plus de ça راهي مرفوده على الارض، وهنا تصيبوا خط شباب خاوتنا يزيد لها في الشباح، حاجة ما شاء الله. le prix تاعها خويا، le prix تاعها خاوتنا راهي 32 3 ملايين و200. La table Y في ال blanc كيما راكم تشوفوا حاجة بزاف شابه، و le prix la même مع اللي راهي لتحتها فيها ثلاثة ولادها، واحد زوج ثلاثة خاوتنا، تسمى فيها trois parties، سميناها Y على جال les pieds تاعها خويا العزيز. Le prix تاعها شحال؟ كيما le prix تاع لتحت اخويا. نطلعوا الطابق العلوي خويا اسلام، نروحوا لكم خاوتنا هاد la table basse اللي بزاف شابه. هادي صح فخامة خاوتنا، هادي فخامة خاوتنا كيما راكم تشوفوا finition كلش خويا اسلام واش يقدر يشوفوا. تصيبوا un sculptage هنايا بزاف شابه، هنا تصيبوا زجاجة بال fumé mais جاية style شفافة، حاجة صحيحه. Le prix تاعها راهي 4 ملايين و646 46 خويا. نطلعوا ونساعدوهم. خويا هيثم من رجال خفاء، السلام عليكم خويا، واش رايك في هاد la table basse خويا؟ شابه بزاف خويا. هيثم هو اللي راح يقول لنا le prix تاع هاد la table basse خويا. 36 خويا. شحال فيها مولادها خويا هيثم؟ زوج. ها هم خويا. ها؟ هاي خوتها، هاي خوتها جاية style ovale خويا هيثم. Ovale خويا اسلام. خويا هيثم عاود لهم le prix تاعها خويا هيثم. 36 3 ملايين و600 مع التوصيل مجانا. شحال من ولاية؟ 48 ولاية. لا 58 ولاية 58. خاوتنا كيما راكم تشوفوا نزيدوا نطلعوا طابله وحده اخرى على ربي ان شاء الله. خويا بوعلم من رجال خفاء خاوتنا تاع اثاث ثقة. اللي بلا بيهم خاوتنا اثاث ثقة ما تمشاش. ها يا اسلام، اسلام خاوتنا عيالي. خاوتنا هاد la table basse كذا ومثله فيها deux tiroirs مرفوده على الارض، فيها des pieds اللي رافدينها خاوتنا، فيها des tiroirs اللي تفتحوا avec glissière، تصيبوا tiroir منا و tiroir على الجهة اليمنى، تسمى deux tiroirs حاجة ما شاء الله. في الوسط راكم رايحين تصيبوا des flamages même les poignées تاعها حاجة ما شاء الله. والفوق خاوتنا فيها قاعدة خشبيه ماشي قاعدة زجاجيه. Le prix تاعها خويا اسلام 36 خويا العزيز 36. نروحوا لهم خويا المحبوبة الجماهير، la table iPhone بها بولادها حاجة ما شاء الله. هاي ليك la table iPhone خاوتنا، سميناها la table iPhone على جال الشكل تاعها اللي جاي style iPhone بزاف شابه. Le prix تاعها راهو يدير 33 3 ملايين و300، واصله عندك حتى للدار خويا العزيز، مخدومة كامل en bois hêtre وحاجه بزاف بزاف صحيحه. خويا لاباس؟ الله الحمد لله. وين؟ لا لا هذيك مع le pack. خوتنا عندكم هاد la table en bois hêtre كيف كيف في اللون الابيض، جاية style des étages، عندكم عمود بالالومنيوم اللي يرفدها حاجة بزاف صحيحه، والفوق تصيبوا قاعدة زجاجيه. خويا خاوتنا وصلنا لنهاية الفيديو، انا كملنا لكم الفيديو انا والاخ اسلام. ان شاء الله يكونوا عجبوكم les tables basses خاوتنا، وان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا. خويا اسلام قول لهم كلمة. مرحبا بكم في اي وقت عندنا، نساعدكم في اي سومه تبغوها وما كاش problème. الحاجة اللي عجبتكم بعثوا لنا وقولوا لنا عندنا، ولا توصلكم لكم الولايات ل 58 ولاية. خاوتنا التوصيل les tables basses اللي شفتوهم التوصيل ل 58 ولاية خاوتنا، التوصيل 58 ولاية مع التوصيل المجاني خاوتنا. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا، ونتمنى لكم خاوتنا نهاية يوم سعيد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.